عادي راح اتم اتصرف مثل ما انا ابي. بس الشعر ليش قصيتيه؟ احس اكده. بس قصيته. كنتي متضايقة منه؟ هو لشغلات عده يعني. اول شيء حق مسلسل، مو لانه مطلوب مني، بس انا دفعه بيروت. Yes. لان دفعه القاهرة كانت نزهه. ايه. وابي شيء غير نزهه. وهالمرة شنو اسمك؟ ما راح اقول. بس ملسونه. ملسونه، okay خلاص. اوقف ها؟ اي زين. وقصيته لانه I miss my curly hair. Okay. وايد اشتقت له، فما قام يصير curly من كثر ما فرد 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 بالقاهرة. ان شاء الله هالمرة يعني ما يستشورونه فيرونه وايد عشان يرجع curly. Okay. ثالثا اكتشفت شيء ثالث عقب ما قصيته. في there is this، يعني كنت منخشه ورا الشعر. الحين حسيتي نفسك حره؟ لا، كنت منخشه ورا عشان لا شعرها طويل okay، بس حركاتها حركات. لحين يقولوا لك كذي؟ لا لا لا. إيه؟ بس اقول لك ورا الشعر راح يقولون لا she's fine، بس عقب ما قصيته حسيت في قيد وانفك. الحمد لله.